من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس فلا أقسم بالخنس الجوار بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس